تصور لو أن لدي 50,000 طائرة، 50,000 يجب أن تطير كلها مع بعض. نحن شاهدنا في بعض العروض 3 طائرات ومسافات متباعدة وتحدث صدامات وكوارث شاهدناها. تصور لو أن الإنسان أراد أن يصنع 50,000 طائرة ويجعلها تنطلق دفعة واحدة وتحلق دفعة واحدة، ما الذي سيحدث؟ كوارث. دعني أرى هذا المشهد فعلا، يعني يعجز العلم والعقل البشري عن تفسيره. هناك طائر صغير وجميل اسمه الزرزور. زرزور، نعم، صغير وجميل. هذا الطائر لديه خطة، سبحان الله، برمجة إلهية عجيبة جدا. يناقض تماما نظرية التطور. أنك تجد عشرات الآلاف، قد يصل الأمر إلى مئات الآلاف، ولكن الفيديو الذي سنراه بعد قليل فيه على الأقل 50,000 زرزور ينطلقون دفعة واحدة ويصنعون أشكال غريبة في الفضاء، ولا يحدث ولا صدام واحد، ولا صدام. يعني لا نجد أن أحد الطيور يقع على الأرض، ثم يهبطون إلى الأرض، ثم ينطلقون، ثم يتفرقون جماعات، ثم يندمجون ويشكلون أشكال يعني شيء تظن كأنه مرسوم، الكروبات في الهواء. سبحان الله. فأنا أود أن أسأل، كيف استطاعت هذه المخلوقات أن تنسق حركات الطيران؟ هذه تحتاج ليس إلى كمبيوتر، إلى جهاز سوبر كمبيوتر، وإلى معادلات رياضية شديدة التعقيد أكبر من طاقة الإنسان. وتمارين بقى يقعدوا بقى في وكالة فضاء يتمرنوا فيها 40 سنة. ويستحيل. يعني نحن البارحة سقط لا أدري قمر صناعي صيني، لا أدري أين، في منطقة في الشرق الأوسط، قمر صناعي. كل التكنولوجيا وهو قمر واحد وفي الفضاء، وفقدوا السيطرة عليه، ويعني كاد أن يسبب كوارث. سبحان الله. فتصور 50,000 طائر. إذا أحببت أن نرى الفيديو رقم 4. نعم 4. نعم، سبحان الله. هو ده الفيديو؟ نعم. يا نهار أبيض. يعني انظر هذه طيور كيف تنسق هذه الحركات، كيف لا يحدث صدام أثناء عندما تقبض أجنحتها لتتجمع ثم تفرد أجنحتها لتتفرق. سبحان الله، سبحان الله. انظر عشرات الآلاف، وهي يعني من الذي ينسق بينها؟ أنا أؤكد لك أنه يوجد برنامج خارجي وشيء خارج هذه الطيور هو الذي ينسق بينها. لذلك الله سبحانه وتعالى قال: أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن. هو ربنا اللي ماسكهم كده. يعني الله تعالى وضع قوانين وأشياء في أدمغة هذه الطيور. غرفة التحكم دي بتاع عند ربنا فوق. سبحان الله. عشان باختصار يعني، سبحان الله، أحسنت. يعني التعبير غرفة التحكم بتاع المشهد ده عند ربنا فوق، بس مفيش حد يعرف يعملها تاني. يعني ما يمسكهن إلا الرحمن. سبحان الله. يعني والله أنا بس بستغرب ازاي الناس دول مصدقين أن الطبيعة العمياء من السهل أن تصنع بصرا يبصر، والطبيعة الصماء تصنع أذنا تسمع، وطيرا يطير، وطيرا يطير، كيف وعقل يفكر وقلب ينبض. سبحان الله. يعني كيف تقوم هذه الطيور بالتنسيق؟ يعني انظر، الله تعالى قال: ألم يروا. يعني انظر أيها الإنسان. وده يعني ربنا عاوز يقول إن هم لو شافوا الحاجات دي بعقل يجب أن يؤمن، الباحث عن الحقيقة، يجب أن يؤمن. نعم، يجب أن يؤمن. نعم. هذا المشهد كافي للدخول في الإيمان بالله عز وجل. سبحان الله. ألم يروا إلى الطير فوقهم مسخرات. نعم، في آية أخرى مسخرات بأمره في جو السماء ما يمسكهن إلا الله. إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. إن في ذلك لآيات. يعني ما رأيناه الآن معجزة. طبعا. ألم يروا إلى الطير مسخرات في جو السماء
إن في ذلك لآيات